واحد، جوج، ثلاثة. It's not over, no, it's only just begun. I used to have a way with words, but now I trip over my tongue, yeah. Let's get down to the old 7-Eleven. I could use a cigarette and just a little time alone with you. We just Good morning guys، كي دايرين؟ بخير؟ كي حال كاع الامورات؟ في هذا الفيديو غدوز معايا نهاري كله في الصيف. اليوم فقت مع الصباح وغسلت وجهي وغسلت سناني وقديت my breakfast وفطرت، ودابا غنمشي نعوم. المهم راه جينا داك الدار اللي كان قدام البحر، صورت لكم تقريبا شي 4 الفيديوهات فيها. فدابا غنجهز باش نخرج، غنمشي نعوم. تقريبا شحال شي من ساعة؟ اي دابا 10:34، وغنمشي دابا نلبس حوايجي ونعوم. فهادي my first swim في هذا الصيف هذا. انا متحمسة بزاف، متى غنلبس حوايجي نخرج، ولكن دابا اختي غنمشي تفطر، مورا انا غنلبس حوايجي. انا فطرت قبيلات، غنوريكم شنو نلبس. غنلبس هاد التيشيرت هذا، راه زوين بزاف. كان عندي واحد اخر زرق وكان cute ولكن صغير عليا. هذا كان super cute، اللون ديالو زوين، وحتى لبستي تيبان لي وجهي زوين بزاف حيت اللون ديالو انا الاحمر تيجي مع وجهي. وغنجرب دوك النظارات شريتهم معكم في الفيديو اللي فات، درت معكم شي نظاره من ديكاتلون وزوينين بزاف، بغيت غير نجربهم. وغنجرب معكم حتى داك ديال التليفون، ديك اللعيبة ديال التليفون، غنشوف بعدا واش غتدخل الماء ولا لا. انا جربتها ولكن ما دخل الماء لا والو. فدابا غنمشي نقاد ال sac باش نمشيو للبحر. غندي معايا هاد ال sac هذا، شوفوا شحال cute، هكا summer vibe ديال اختي. غنحط فيه كاع داكشي اللي خاصني، نحط فيه sunscreen، مقبط، المهم كاع داكشي ديال الصيف، كاع داكشي اللي خاصني. دابا لبست الحوايج ديال العوان وغنجمع دابا ال sac. كما وريت لكم هذا هو ال sac هكا summer vibe، وغنوريكم شنو نحط فيه. غنحط فيه sunscreen، غنديرها ليديا والوجه تا هو. هاد النظارات ديال العومان ديال اختي، وكنت انا ناخذهم على بعض المرات هادو، وغنحيد منهم دابا هاد اللعيبات. واو كيوليو تيبانو ناضيين. جوج فيلات وغنحطهم هكا فوق، ما عرفتش نشرح لكم، نحطهم هنا هكا غيجيو هكا super cute و summer vibe تا هما. وغندي معايا الراكيطه وهاد اللعيبة هادي، ما عرفتش نشرح لكم، تشعلي الضو ديري بحال هكا وتبقاو تنيشو. غندي معايا هاد اللعيبات ديال الرملة، عندي منهم بزاف حماق عليهم، كيديت هادوك اللي شكلهم زوين. وديت معايا هذا عندي انا منه بزاف هكا بزاف ديال الحيوانات هكا super cute. و غندي معايا حتى هذا تيديرو. دابا غندير my accessories، طبعا البحر يعني اكسسوارز. فعندي هادو ديال العقيق وعندي هادو راه معروفين عندي بزاف، انا غنختار شنو نلبس. و the last one هي هادي. المهم سمعتو الصداع سمحوا لي حيت كلشي وجد داكشي. فديت معايا هادي فيها هكا الجنيه، عرفتوا هاد الرسوم هذا. ودابا غندير some makeup هكا، makeup summer vibe ولا ميك اب ديال السمر، تنشوف بزاف ديال البنات تيديروه. فاول حاجة غنبدا بها بالميك اب ديال السمر هو ال concealer. غندير هذا ديال Fit Me like this. ما غيبان لكم شوية غريب حيت ما كاين لا ماسكار لا والو، ولكن ما نقدرش ندير ماسكار في البحر. دابا غندير some blush، غندير هذا ديال ميلكا وريته لكم في الفيديو ديال العيد الكبير. ودابا غندير هذا ال gloss هذا في واحد المجهد ندير منه غير شوية مرة تمسحو like this. شوفوا مرة تمسحو شكون فيها هكا واحد اللون خفيف. ودابا غندير هذا القلم هذا، درت هكا غير شوية. ودابا غندير هذا ال gloss هذا ديال ال hyaluronic acid، قال لي زعما تينفخ شوية الفم. ودابا غنزيد عليه هذا ال gloss هذا. واخر حاجة في الميك اب ديال السمر هي هذا ندير هكا some glitter، غنديرو غير هنا وغنديرو حتى هنا وهكا صافي. هادشي اللي كاين في هاد الميك اب. الا مشيت للبحر غندي معايا ثلاث الحاجات، غندي معايا فازين ديال الفريز شريت معكم فيه كانت التصويره، وحتى دا شريته معكم فيه كانت التصويره، هذا غندير منه غير شوية مرة غنمسحو، وهكا gloss عادي وصافي. هذا هو الميك اب ديال السمر، قولوا لي كي جاكم. وصافي هذه ال outfit كلها، لبست هذا، لبست هذا، هاد السلسلة هذه راه زوينة بزاف، ولبست هكا some accessories. ودابا غنمشي نعوم. خشيت انا التليفون ديك اللعيبة ديال البلاستيك وخايفة تدخل ليها الماء وخايفة يهرب لي التليفون. انا درت واحد اللعيبه، درت واحد لاستيك، ما عرفتش نشرح لكم، ودرت لاستيك وعقدتو مع داك الشيء باش ما يهربش التليفون، وتاكد انها مسدودة مزيان باش ما يدخلش الماء التليفون. المهم guys، دابا غنمشي نعوم. Oh، let's go، let's go guys. ما تضحكوش عليا، ما تضحكوش عليا، لبست هاد اللعيبة هادي حيت بغيت نغطس، ف let's go. صبر نحطها هنا حتى نكمل. الماء بارد. Guys، واحد، جوج، ثلاثة. Guys، واحد، جوج، ثلاثة. Guys، شوفوا، guys، شوفوا الماء ديال بحال piscine. واو، شكلي شفاف زوين بزاف، وغادي شفاف، تيبان لي شنو كاين تحتي. صافي، حنا كاين دابا وسط البحر. للمزيد شوفوا الفيديو اللي كنبقى انا نحط لكم هنا واحد ال playlist فكاع الفيديو ديال السمر، فكاع الفيديو ديال البحر، حتى لكم هنا، نحطهم لكم هنا، ما تنساوش تفرجوا فيها. It's not over, no, it's only just begun. I used to have a way with words, but now I trip over my قبل رجعت من العومان ودوشت، غتشوفوا اصلا دايرة هاد اللعيبة هادي. دابا غناكل some snacks، ديت هكا توست فيه الشوكولاط وغناكلو. قبيلة تغديت وجلست شوية ودابا لبست حوايجي حيت بغيت نمشي للبحر، بغيت نبقى كنلعب وندور شويه. ف this is my outfit. درت حاجة لوجهي، خليته بحال هكا naturel، ودرت هكا غير sunscreen ولبست هكا some accessories، ودابا غنخرج. كنشوف دوك لا هو. love me? Now can you say it with a straight